السلام عليكم ورحمة الله. تفتف أو تقطيع في محرك السيارة، وغالبا راح تلاحظ اهتزازات في محرك السيارة مع أصوات غير طبيعية من المحرك. بالإضافة إلى تذبذب وتأرجح في مؤشر الRPM في لوحة العدادات. من الممكن أن يحدث تقطيع في المحرك أثناء السرعة الخاملة، بمعنى أثناء عمل المحرك والسيارة متوقفة، أو قد يحدث عند محاولة زيادة السرعة في التسارع. في هذا المقطع بنناقش بشكل مفصل أهم الأسباب اللي بتؤدي إلى حدوث تفتف التقطيع في محرك السيارة. في البداية تقطيع المحرك بيحدث غالبا بسبب وجود مشاكل في بوابة الهواء أو ما يعرف بالثروتل، أو بسبب حدوث الإنجن مسفير أو ما يعرف بتفتيت الإشعال. والمسفير هي واحدة من أخطر المشاكل اللي ممكن تحدث في محركات السيارات، وفيها لا يحدث احتراق لخليط الهواء والوقود في إحدى سلندرات المحرك أو أكثر في شوط القدرة، لذلك بفقد المحرك قدرته. وفي هذا المقطع راح نتعرف بشكل مفصل على أهم الأسباب اللي بتؤدي لحدوث تقطيع في عمل المحرك سواء في السرعات الخاملة أو أثناء التسارع. أهم الأسباب اللي بتؤدي لحدوث تقطيع في عمل المحرك تشمل ما يلي: أولا، وجود مشاكل في بوابة الهواء، وغالبا بتنتج بسبب اتساخ وتراكم الكربون على صمام الخانق في البوابة. وأهم العلامات التي يمكن ملاحظتها في هذه الحالة: عمل محرك السيارة بخشونة أو بشكل غير منتظم أثناء السرعة الخاملة، مع حدوث اهتزاز وتأرجح في مؤشر الRPM في لوحة العدادات، بالإضافة إلى حدوث اهتزازات وأصوات غير طبيعية في محرك السيارة. عند تراكم الأوساخ على بوابة الهواء غالبا راح تلاحظ التقطيع في محرك السيارة أثناء السرعة الخاملة، بمعنى عند توقف السيارة والمحرك يعمل، وبتظهر الأعراض السابقة بشكل واضح أثناء تشغيل السيارة على البارد. في السرعات الخاملة بتكون بوابة الهواء شبه مغلقة، ونتيجة لتراكم الأوساخ والكربون هذا الأمر بتسبب بإعاقة مرور الهواء. لذلك إذا كان التقطيع يختفي أثناء زيادة فتحة الخانق أو أثناء السير وزيادة السرعة، فغالبا السبب هو بوابة الهواء في هذه الحالة. ومن المهم فك بوابة الهواء الثروتل وتنظيفها خارج محرك السيارة. ثاني سبب شائع لحدوث تفتف وتقطيع في المحرك حدوث الإنجن مسفير أو ما يعرف بتفويت الإشعال، واللي غالبا بتسبب في تقطيع واهتزازات في محرك السيارة في السرعة الخاملة وأثناء زيادة السرعة والتسارع. بيحدث الإنجن مسفير في المحرك لعدد كبير من الأسباب، وفي الإنجن مسفير خليط الهواء والوقود لا يحدث له احتراق داخل إحدى السلندرات أو أكثر، وبدل من ذلك بخرج الخليط من صمام العادم إلى نظام العادم. لذلك في الحالات اللي بيحدث فيها إنجن مسفير في المحركات من الممكن يسبب بأضرار كبيرة للكتالايزر وحساسات الأكسجين، ومن الممكن أنه ينتهي الأمر بانهيار المحرك بشكل كامل إذا لم يتم حل المشكلة. أهم الأسباب اللي بتؤدي للمسفير بتشمل ما يلي: أولا، وجود مشاكل في البواجي، مثل حدوث انسداد في فوهة البواجي بالكربون أو الأوساخ أو تلف البواجي. من المهم جدا اختيار نوع مناسب من البواجي للمحرك، وينصح عدم تنظيف البواجي كل 10,000 كيلومتر. ومن المهم أيضا استبدال البواجي حسب عمرها الافتراضي. ثانيا، وجود مشاكل في الكويلات أو ملفات الإشعال وأسلاك البواجي. ثالثا، تسريبات في الفاكيوم، واللي بتحدث بسبب تسرب الهواء في أي مكان في المحرك وحساس الهواء، وغالبا بيحدث الفاكيوم ليكس بسبب وجود تشققات في مدخل الهواء أو خراطيم الهواء أو خراطيم غير متصلة مثل خرطوم السيرفو. هذا الأمر بيسمح بدخول كميات إضافية من الهواء دون أن يتم قياسها من قبل حساسات الهواء، وبسبب ذلك بحدث خلل في نسبة خليط الهواء والوقود، وبتسبب الأمر في النهاية بحدوث الإنجن مسفير. رابعا، وجود مشاكل في دورة الوقود، وخاصة انخفاض الضغط في دورة الوقود. وأهم الأجزاء في دورة الوقود اللي ممكن تتسبب بحدوث تقطيع وتفتف في عمل محرك تشمل ما يلي: البخاخات بتعمل على حقن الوقود على شكل ذرات في غرف الاحتراق. من الممكن أن يحدث تسريب وتآكل في البخاخات أو حدوث اتساخ وانسداد لفوهة البخاخات. هذا الأمر بتسبب بعدم حقن الوقود بالكميات المطلوبة، لذلك من الممكن حدوث المسفير، وبالتالي راح يحدث تقطيع في عمل المحرك، وهذا الأمر يمكن ملاحظته بشكل خاص أثناء التسارع. مضخة الوقود أو ترمبة الوقود. المضخة بتعمل على سحب الوقود من الخزان، وبتعمل على رفع الضغط وإرساله بكميات معينة إلى البخاخات، ومن البخاخات إلى غرف الاحتراق. عند ضعف الترمبة بتقل كفاءتها وبتعجز عن توصيل الكميات المطلوبة من الوقود، وبسبب ذلك بحدوث تقطيع في المحرك خاصة عند زيادة السرعة، لأن المحرك في هذه الحالة بيحتاج إلى كميات أكبر من الوقود. فلتر الوقود. الفلتر بيعمل على تنقية الوقود من الشوائب والأتربة والأوساخ، ومن الممكن أن يحدث انسداد الفلتر الوقود.
هذا الأمر بسبب إعاقة تدفق الوقود، وبالتالي يحدث تقطيع في عمل المحرك. خامسا، حساسات الهواء الماف سنسور أو الماب سنسور. حساسات الهواء بتعمل على قياس كمية الهواء المتدفق للمحرك، وبناء على ذلك بيعمل كمبيوتر السيارة البي سي ام على حساب كمية الوقود ليتم حقنها في غرف الاحتراق. تلف حساسات الهواء بتسبب عدم حساب كمية الهواء بشكل دقيق، ونتيجة لذلك بيحدث خلل في كمية الوقود اللي راح يتم حقنها في غرف الاحتراق. سادسا، مشاكل في الجير بوكس. في بعض الحالات من الممكن يحدث تقطيع أثناء زيادة السرعة، ومن الممكن أن يحدث هذا الأمر بسبب وجود تآكل في مكونات الجير الداخلية مثل التروس، أو كسر في الكلتشات أو طرمبة الزيت، أو حتى وجود مشاكل كهربائية في حساسات الجير أو أحد بلوك مخ الجير. في النهاية، إذا كان التقطيع في المحرك بيحدث بشكل خاص عند تشغيل محرك السيارة، خاصة عند تشغيل المحرك في الصباح أو التشغيل على البارد، أو بشكل عام أثناء السرعات الخاملة، دائما ابدأ بفحص بوابة الهواء. لكن في الحالات اللي بيستمر فيها التقطيع والتفتفي في عمل المحرك أثناء زيادة السرعة وأثناء التسارع، فغالبا يوجد انجن فير في المحرك. في هذا الحالة يفضل استخدام أجهزة الفحص السكانر لتحديد فيما إذا كان هناك أكواد تم تخزينها في كمبيوتر السيارة. إذا لم يتم اكتشاف أكواد، يفضل البدء في فحص دائرة الإشعال أو البواجي وأسلاك البواجي وملفات الإشعال، وبعد ذلك قم بفحص الأسباب السابقة الذكر، مع العلم أنه قد يوجد بعض الأسباب الميكانيكية التي قد تتسبب بحدوث تفتف وتقطيع في محرك السيارة، فيما يلي معظم الأسباب التي من الممكن أن تتسبب بحدوث تقطيع وتفتف في محرك السيارة. وفي النهاية لا تنسى الاشتراك في القناة، وإذا كان عندك أي تساؤل اكتب في التعليقات.